السلام عليكم اصدقائي الاحباء. اول حاجة كنعتذروا الا صدر منا في حق انا واحد الفيديو تقلقت على المنتخب الوطني المغربي، على اللعيبيه، على المدرب، حيت الله يحسن العون اخويا. راه داك اللحظة راه كتبغي المنتخب تاعك يغلب، واش فهمتيني؟ c'est normal غادي تكريتيكي، ولكن ما الحمد لله ما قذفنا ما خطينا في اللاعبين ما والو، حنا غير انتقدنا الطريقة ديال اللعب ديالهم، وانتقدنا المحاولات اللي جاتهم انهم يقتلوا الماتش وبحال يزقلوهم. حنا اللي كنبغي نقول لكم كنبغيو المنتخب الوطني المغربي، الحمد لله كنبغيو les joueurs، المدرب، تقاتلوا اللي عليهم داروا. هذه هي الكره، كاين رابح كاين خاسر. وكندوز هذا ال message لجارة السوء، هذوك الناس ديال الجزائر اللي ناضوا قال كيحتفلوا بالهزيمة ديال المنتخب الوطني المغربي. الهزيمة راه وارده عادية في كره القدم، البرازيل كتنهزم، الارجنتين كتنهزم، حراك المنتخب الوطني المغربي. وكنشكروكم حيت تبعتوا معنا الماتش، واش فهمتوني؟ هذا كيدل على الغل اللي فيكم. حنا والله مغاربة ما مسوقين لكم، حنا المغاربة والله ما عارفينكم واش كاينين ولا ما كاينينش، حيت حشومه هذاك المدرب تاعكم ان لا المدرب تاعكم الله يعمر راس هذاك جمال بالماضي، هذاك عاق بكم، والدليل هو انه ما بغاش يتراجع على المستحقات ديالو. علاش؟ كنجبركم رجال ومأصلين، غادي démissionner وغيمشي بتراضي ويمشي بحالو. ولكن par contre هو تذكر معاكم غير زكراس بالماضي راه شابع فلوس، واش فهمتيني؟ بالماضي شابع فلوس. بالحق هاد المعاملة ديالكم اللي ما كتعرفوش دايرين بحال شي دري صغير في الروض، والله العظيم لو وليد صغير في الروض يتعامل احسن منكم. اما الاعلام ديالكم مريض، كيهز واحد السبع صغير وكيرميوه زعما اسود الاطلس، واحد المراهقة متاخرة جاتكم. وسيروا نتجوا اصاحبي، سيروا قراو شوية وعيوا راسكم. اما المغرب راه كبير عليكم، الحمد لله نتوما تابعينا حنا كنتقدموا، واش فهمتيني؟ اللهم لك الحمد. حنا ما كنهزو شي الزيت في ميكات، ما كنديرو الصف على حليب، ما كنضربو على خبز، الحمد لله. حنا التالي فينا اللي مسكين pauvre، اللي حتى ما كي قال الاخر الحظ ما ساعدوش واكل شارب. نتوما ها الغاز ها البترول، وكل مرة كتسمعها 100 واحد مسكين مشى في البحر، الله يرحمهم ويوسع عليهم هذوك الحراقه، وتجيو تهضروا على سيادكم المغاربة. المغاربة سيادكم لا برجالهم ولا بعيالاتهم، والدليل سولوا الرجال، بعض الجزائريين الاحرار اللي مجوجين المغربيات كي عايشين معاهم، كي عايشين مع المغاربة، ملي كيجيو المغرب كي كيشوفوا المغرب، كي كيستقبلوا الناس المغرب. حنا كي كنستقبلوكم نتوما كجزائريين، حنا كجزائريين، حنا كمغاربه كي كنستقبلوكم كجزائريين كنعطيوكم الكرامة. علاش؟ حيت الدين الاسلامي دينا هكذا. حنا ما يمكنش نتوما خسرتوا مع موريتانيا، مع موريتانيا حتى هي راه بلد اسلامي. انا ما حقي نشجع موريتانيا، ما حقي نشجع الجزائر، يعني ما غاديش تدخل لي انت في الرغبة تاعي. بالحق باش خسر الجزائر مع موريتانيا ونخرجوا حنا بالطوابل والشطيح والرديح وفرنسا وتخليو يعني les Européens كيشوفوا يقولوا سبحان الله راه كيضحكوا عليكم، قسما بالله الا كيضحكوا عليكم. والكور كيقول لك سبحان الله العظيم، سبحان الله العظيم، والله العظيم. راه مؤخرا في كلية الطب غادي يبقاو يقراو على الرأس الجزائري، حيت ما فهموش ما هو الطفل، ما هو في مرحلة النشأ البلوغ، ما سبحان الله العظيم. جمجم معذورهم، شتي راه معذورهم دايرين الجمجمات ديالكم في المتحف في فرنسا كيزورهم، حيت العقلية خاوية، ماشي كيزورهم على أساس راهم شهداء ولا لا لا لا. الدراسة الناس اللي كيدرسوا داكشي تاع ال biologie والأطباء علم النفس كيدخلوهم كيقراو على الجمجمة، حيت عقلية وحدة عندكم هنايا بعو، عندكم دعسوقة هنا، عرفتي شنو عندكم دعسوقة. المهم رجع للسطر، المغرب حنا ديما مع المنتخب ديالنا، غالب ولا مغروب. سي وليد الكراكي continue والله معاك، حنا معاك حبيبي، حنا ما غنجيبو شي واحد اخر حتى هو. بديتي العمل كمل. راه الناس كاين 17 عام هو مدرب شاد فرقه. هذا ماشي عيب المغرب ينهزم ولا. حنا ما غاديش نديرو بحالكم، غنبقاو نبكيو ونشكيو ونقولوا الحكم ولا نقولوا حكا السياسه. نتوما غير لا خسرتو، ها القجع خسرنا، ها القضيه وغلبتنا جنوب افريقيا، قال لك فلسطين غلبت. يلا اجاب فلسطين لكرة القدم. يلا كتقولوا لنا حنا مطبعين، اي حنا مطبعين مع اسرائيل. ايوا شنو المشكله عندكم؟ شنو درتو نتوما ما درناش حنا؟ هزيتو السلاح مشيتو حاربتو مع فلسطين وما درناش حنا؟ هزيتو المساعدات الغذائيه او المواد اللي متعلقه شنو غادي نقول لك انا؟ والله معاكم ولات كتلف لي الهضره. وغير شنو درتو نتوما راه فلسطين اللي كتدخلوها حتى في الرياضه؟ شنو درتو لها؟ واش هزيتو الكالاشنيكوف ومشيتو؟ المغاربه ما مشاوش، وبالعكس والمغرب كيعاون، الحمد لله. حنا ما كنمنوش، هذوك خوتنا هذوك كنحبوهم وكنتمناو من الله يرفع عليهم داك الحرب، واللي مريض فيهم الله يشافيه. يقول لي واش درتو غير محاوله انكم تجيبوا داك الناس اللي مرضين اللي مبليتين تما، جبتوهم تعالجوهم عندكم؟ هذه من جهه. واش جبرنا شي طياره جزائريه دات المساعدات لاسرائيل؟ الله يهديكم. والشعب الحر عايق بكم، واللي ماشي في الهبال تاعكم راه ماشي في الهبال. هادشي ما نقول لكم. المهم المنتخب الوطني المغربي كبير عليكم، وديما المغرب الحمد لله. وملي تحققوا الانجاز اللي حقق في كاس العالم عاد اجيو هضروا. صافي الكبرانات. تحيه مغربيه، تحيه جميع اللاعبين. سي حكيمي ضيع بينالتي عادي. اخي حكيمي هاد الامور كتجري بها، راه مارادونا وضيع بينالتي، راه كومان كي كان كيطير في البارسا وضيع بينالتي، يعني ماشي انت هو التالي، فهمتيني؟ وكنتمنى لكم حظ موفق ان شاء الله للمنتخب الوطني المغربي، وديما مغرب. واني مغربي حر غادي يشوف هاد الفيديو وغادي يدير des commentaires وغادي ي partager ان شاء الله و abonner عندي في القناه تاعي. مرحبا بكم اخوتي المغاربه، وحنا بالمرصاد لهاد الحماق الهبال. وان شاء الله غادي نكملوا الدراسه ديالنا على الدماغ الجزائري خيخي ميخي. تحياتي.